يا الله، السلام عليكم شباب. وصول وجبة طير حب رينبو، طيور كلش حلوة نظيفة. امايه يريد مخاليف شباب، موجود مخاليف. يريد مخاليف، موجود مخاليف. ذني امايات. سعر الزوج الاماية 35,000. سعر الزوج الاماية 35,000، وسعر المخلف 25,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، بالوصف هم موجود الروابط مال قناتي الاولى والثانية، الاولى مال البيع والشراء، الثانية مال البلابل، هم اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافه خير من الله. طيور عراقية محلقة عراقية ومنتجه، طيور منتجه.